السلام عليكم. اليوم نروحوا لملعب تيزي وزو حيث فيه اشغال تاع التهيئه نتاع الملاحق نتاع الملعب هذا، remise à niveau نتاع كاع les structures نتاع الاستاد، وكذلك نلاحظ انه ارضية الميدان في احسن يعني ما يرام. بدون ما نطول عليكم، خليكم تشوفوا الفيديو. السلام عليكم.